Hallo, herzlich willkommen bei einer neuen Folge من ألماني في رغيف. النهاردة إن شاء الله هنتعلم الفرق ما بين نيشت وكاين، ودي الوصفة السحرية. معاكم هيرموس عمارة ولوز جيتس. بص يا سيدي، نيشت وكاين احنا عارفين ان هما ايه نيجاتيون، ان انا بستخدمهم ان انا انفي حاجة. طيب امتى بستخدم دي وامتى بستخدم دي ببساطة؟ بص يا سيدي، عندي مثلا تفاحة، ايش هابا اينن ابفل. ايه ده؟ ايه اينن دي؟ ارجع بقى الفيديو الاكوزاتيف اللي انا حرفيا لخصت لك في الاكوزاتيف في دقيقتين ونص. تمام. طيب، فإيش habe einen Apfel. لو عايز أقول لأ أنا مش معايا تفاحة، فالأينن دي ببساطة هتبقى كاينن. خلاص، لأن احنا الأين بتبقى كاين والأينة بتبقى كاينة. ايه اللي حصل؟ ان انا عندي اسم قبله ايه، أينن او ارتكل ما، عايز انفي الاسم ده، فببساطة بتنفي الارتكل. فببساطة شديدة جدا كاين دي لازم يبقى جاي بعدها اسم. خلاص، ما ينفعش اجيب نشت وبعدها اسم، مش تبقى احلى حاجة. تمام. فبالتالي مثلا ich habe keine Kinder, ich habe kein Problem, ich habe keinen Laptop. نفس الفكرة. das ist kein Buch. ان انا عندي اسم وبنفي الاسم. شوف بعد ال الأداة نفسها جاي الاسم. ايه بقى حوار نشت دي؟ تيجي في الاخر مع كله. يعني مثلا ممكن اقول ich habe Kinder nicht. ايه اللي حصل؟ جبت نشت في الاخر. لكن هنا ich habe nicht Kinder مش ألطف حاجة. ليه؟ لان بعدها اسم. طب ما هو لو بعدها اسم ما تستخدم الحاجة اللي معمولة ليه عشانها، عشان الكاين. حتى انا كاتب لك كاين بلس نومن اهو. خلاص. حلو. فمثلا ich mache die Hausaufgabe nicht, ich laufe schnell nicht. خلاص، مش بجري سريع. هنا بقى ممكن عادي تجيب ايه nicht رقم 3 عادي بعد الفيرب. ich laufe langsam او ich laufe nicht schnell. ليه؟ لان nicht مش جاي بعدها اسم. خدت بالك؟ هي nicht يا اما بتيجي رقم 3 بعد الفيرب يا اما بتيجي في الاخر. بس ده كان الفرق ما بين nicht وكاين. طبعا لو عندك اي اسئله هتلاقي الويب سايت بتاعنا اهو، والرقم الواتساب هتلاقيه في الديسكريبشن. ما تترددش ان انت تسالنا على اي حاجه. لو عايز تحضر الامتحان عندك قريب او كده، او عايز حد يرشدك او يحضرك برضو ابعت لنا. وبس. Ich bedanke mich bei Ihnen. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. إن شاء الله اعمل سبسكرايب لايك للفيديو. تشوس.